مشاهدينا، حول آخر التطورات ولمزيد من التفاصيل في الريف الشمالي لحمص معنا الزميل عصام محمود من حمص من منطقة جورة الشياح. أهلا ومرحبا بك عصام. تحية لك هادي وتحية لكل مشاهدي أخبار قناة السورية. أنا الآن معكم من حي جورة الشياح في مدينة حمص. نعم. الحقيقة عطفا على البيان العسكري والمصدر العسكري الذي كنت تقرأه منذ قليل، أنا كنت متابع لسير العملية العسكرية في الريف الشمالي لمدينة حمص. حقيقة الطيران الحربي السوري والروسي قد استهدف المجموعات الإرهابية المسلحة في عمق تواجدهم في مناطق الدار الكبيرة وتلبيسة والرستن، بالإضافة إلى رمايات نارية مكثفة جدا جدا في هذه المناطق لمحاور تحركات المجموعات الإرهابية المسلحة وطرق إمدادها على هذا المحور على كامل خط ريف حمص الشمالي وصولا إلى ريف حماة الجنوبي. الجيش العربي السوري قطع طرق امدادهم من ريف حماة الجنوبي نحو ريف حمص الشمالي وافقدهم القدره على المناوره والمؤازره، وبالتالي حشرهم في الجغرافيا وضربهم بكل الوسائط الناريه. حقيقة كانت رمايات نارية مكثفة بالمدفعية بالدبابات بالراجمات الصاروخية، ما أدى إلى مقتل عشرات من عناصر المجموعات الإرهابية المسلحة وجرح عدد كبير منهم وتدمير عدد من الآليات التي دخلوا بها، وهي آليات لمدافع 23 ورشاشات وآليات ثقيلة وعربات مدرعة كانوا قد استخدموها في محاولة الدخول من ريف حماة الجنوبي باتجاه ريف حمص الشمالي. إذن هذه العملية التي توصف بالنوعية جدا أدت أيضا إلى حالة من التخبط الشديد بين عناصر المجموعات الإرهابية المسلحة وقادتهم، وحالة من الفرار الجماعي من هذه المنطقة في ريف حمص الشمالي. كنا نستمع إلى قبضاتهم. عمليات أمنية رافقت هذه العملية العسكرية، عمليات حرب إلكترونية أيضا من قبل أدمغة وعقول رجال الجيش العربي السوري، وأيضا عمليات مخابراتية قاموا باختراق هذه الاتصالات للمجموعات الإرهابية. وقد استمعت أنا وكنت متواجد في غرفة العمليات في الريف الشمالي واستمعت إلى أحاديث المجموعات الإرهابية المسلحة وحالات التخوين لبعضهم وحالات الفرار الجماعي أيضا كنا نستمع إليها، وحالات الهروب الجماعي التي حصلت على هذا المحور. إذن الجيش العربي السوري قطع طرق امدادهم من ريف حماة الجنوبي واستهدفهم في عمق ريف حمص الشمالي. تلبيسة، الرستن، الدار الكبيرة، الحقيقة حصلت فيها عملية نوعية كبيرة. الآن الجيش مسيطر ناريا على هذه المنطقة وعلى عدد من المناطق باتجاه ريف حماة الجنوبي تمهيدا للتقدم العسكري والتقدم الميداني. بالنسبة لباقي محاور مدينة حمص، الجيش العربي السوري ثبت الحواجز وأيضا ثبت نقاط التثبيت ونقاط القوة النارية حقيقة في جميع مداخل مدينة حمص وفي جميع الريف القريب من مدينة حمص، وفي كل مكان وفي كل طريق يؤدي إلى مدينة حمص هناك تثبيت للجيش العربي السوري. بالإضافة إلى أيضا داخل المدينة الجيش العربي السوري متواجد في الأحياء أيضا، والأجهزة الأمنية متواجدة في الأحياء، والشرطة متواجدة لأجل أي عملية ربما تسلل أو خرق أو حتى من داخل المدينة ربما يحدث أي عملية. لا، الجيش والقوات الأمنية والأجهزة الأمنية مستنفرة على مدار الساعة لحماية هذه المدينة، مدينة حمص. عصام، لو نتحدث أكثر في ما يخص الشعبية. عصام، إن كنت تسمعني لو سمحت، إن أردنا الحديث عن قلب مدينة حمص، كيف هي الحالة في مدينة حمص؟ المواطنين، حركة المدنيين، حركة الأسواق في هذه المدينة، هناك كثير ما يتحدثون فيها عبر وسائل الإعلام المختلفة عن حالة من الذعر، حالة من الإخلاء قد تكون أيضا لمدينة حمص. ما هي صحة هذه الأنباء عصام؟ نعم،
هذه بداية، يعني هم يتحدثون عن إغلاق المحلات في حمص، واليوم يوم جمعة. كانوا صحيح. يتحدثون الصبح وفي الصباح بأن المحلات مغلقة والأسواق مغلقة في حمص، وهي بطبيعة الحال يوم الجمعة صباحا يعني لا تفتح الأسواق ولا المحلات إلا ما بعد صلاة الجمعة. بالنسبة لليل، الليل بارد جدا هنا في حمص، يعني طبيعي أن لا تكون هناك حركة كبيرة في المدينة. يعني أنا واقف هلأ وعم أعطيكم الرسالة وبالعامية ومجمد من البرد. يعني الله يحمي رجالنا اللي هم موجودين آمين. على الثغور وموجودين اليوم لحماية المدينة. كنت أتحدث لك عن هذه الفكرة. قوات الدفاع الشعبية هي من الأهالي، وهي متواجدة على مداخل المدينة مع رجال الجيش العربي السوري، وأيضا في الحارات وداخل الحارات وعلى كل المفارق. يعني الحقيقة الجو مطمئن في حمص. أنا عندما أتجول في هذه المدينة الساعة 1:30 ليلا أصل إلى حي جورة الشياح، ويعني حي جورة الشياح شهد منذ يعني سنوات وفي الحرب الإرهابية على سوريا شهد تواجد إرهابي وشهد تواجد مسلح، ولكن الجيش والقوى الأمنية منتشرة على كل المفارق وعلى كل الشوارع لضبط أي حالة أمنية أو أي عملية أمنية. بالنسبة للأهالي خرجت بس مباشر يعني حوالي الساعة 6:30. صحيح. وكان معي عدد من الأهالي أكدوا ثقتهم بالجيش العربي السوري. لن أكون يعني إلا صادق ولن أكون إلا موضوعيا كما قلت لك. خرج بعض الأهالي من النساء والأطفال من المدينة نتيجة الضخ الإعلامي الكبير والتهويل الإعلامي وحالة الذعر، وهو مبرر، وخاصة من أهالي حمص الذين عانوا من الإرهاب والذين يعني عرفوا ما معنى الإرهاب في خلال هذه السنوات الماضية. لكن حقيقة وبعد يعني أن ثبت كذب هذه الصفحات وكذب هذه القنوات الإعلامية الشركة للإرهابيين، هناك حالة ثبات في الشارع في حمص. الجميع يقول أننا لن نغادر مدينتنا، وأن ثقتنا بالجيش العربي السوري كبيرة، وأيضا ثقة برجال اللجان الشعبية. هذا شيء لافت يعني. وهذا ما وافقته عدسة كاميرا سوريا صباح اليوم وخلال ساعات المساء. الرديفة. هذا ما وافقته عدسة الكاميرا في الحقيقة. صحيح. هذه يعني الضخ الإعلامي خف جدا. يعني أصواتهم وأصوات قنواتهم وأصوات صفحاتهم خفت جدا مع يعني العملية النوعية التي حققها الجيش العربي السوري. يعني منذ ساعات هم يقول قادمون يا حمص، ونحن أصبحنا عند الكراج الشمالي، وأصبحنا في ساحة المحافظة ويبثون الأكاذيب. حتى فيديوهات التلفزيون السوري والفيديوهات التي نشرت على صفحتي يعني كانت في مناطق كان ليس بها حركة، أخذوها وغيروا الصوت على أنهم هم من يصورون وهم موجودون في حمص. هذا عملية التضليل الإعلامي، أرجو الانتباه منها بشكل كبير، وهو نداء لكل أهلي في حمص، لكل الأهالي. هذه عملية تضليل إعلامي يبدو ليس فقط بأنهم لديهم يعني التضليل الإعلامي ولديهم يعني صفحات كبيرة شريكة يعني مع الإرهابيين. هناك موضوع يجب أن أشير إليه. هناك عدد من الصفحات التي لها سنوات تعمل على كسب المصداقية لدى البيئة الحاضنة للجيش العربي السوري عبر بث أخبار للجيش، واشتركت بها الناس وأصبحت عدد المتابعين لها بالملايين. فجأة هذه الصفحات والتي نبهنا كثيرا بوجودها وأنها تدار من الخارج قامت يعني مشاركة فورا مع المجموعات الإرهابية، وأصبحت داعمة للمجموعات الإرهابية. وكنا دائما، وكانت وزارة الداخلية وفرع جرائم المعلوماتية قد نبه كثيرا من هذه الصفحات، لكن يعني لا أعلم يعني لماذا لم تتنبه الناس على هذه الصفحات التي هي فجأة بدأت تبث السموم وتبث الأخبار التي تنشرها وسائل إعلام المجموعات الإرهابية. منذ قليل يعني سأعطيك مثال هذه، وعلى صفحتي الشخصية قمت بتصوير فيديو بعد دقائق تم حذفه من الفيسبوك وتم تقييد الحساب. ربما يعني هم الجميع معهم، وجميع يعني إدارة الفيسبوك وإدارة هذه المؤسسات هم يعملون لصالحهم يعني، ولكن ولديهم أيضا يعني ناس على هذه الصفحات يقومون ببث هذه الأكاذيب وهذه الشائعات بشكل كبير. المختصر، أهالي حمص ثابتون، الجيش العربي السوري ثابت، ليس فقط ثابت، إنما الجيش العربي السوري ينفذ عمليات نوعية، رمايات نوعية. أيضا أتحدث وأود الحديث عن محور ريف حماة.
في محور ريف حماة الآن وخلال الساعات الأخيرة الجيش العربي السوري استهدف تحركات المجموعات الإرهابية المسلحة في الريف الشمالي والريف الشمالي الشرقي والريف الجنوبي القادم إلى حمص. يعني هذا الطريق، طريق الإمداد، يقطع بالرمايات النارية سواء من ريف حمص الشمالي ومن ريف حماة الجنوبي حيث يتواجد رجال الجيش العربي السوري. إذا باتت هذه المجموعات التي كانت في الدار الكبيرة وتلبيسي والرستن هي معزولة عن الإمداد ومعزولة عن التكتيك ومعزولة عن الحركة والمؤازرة والمناورة. هذا كل شيء هادي إن شاء الله. بالغد سنكون معكم في بثوث مباشرة أخرى من هنا من حمص العدية، حمص العاصية على الإرهاب، حمص التي صمدت منذ سنوات وقاتلت الإرهاب وهزمت الإرهاب. سنكون معكم منها إن شاء الله في بثوث مباشرة، وإن شاء الله سنتقدم مع رجال الجيش العربي السوري على المحاور لننقل تقدمات الجيش العربي السوري وعملياته النوعية. شكرا لك هذا كل شيء حتى اللحظة هذه. سأكون معكم بكل جديد، وبعرف يعني تحية لكم كمان أنتم المناوبين والموجودين بالاستوديو. تحية لك عصام في هذه الأجواء القارصة البرودة في الحقيقة. تحية لك وتحية أيضا للزميل محمد سليمان المرافق. نعم لكم تحيات زميلي محمد سليمان. نعم كل التحية زميلنا محمد برد يعني. فتحية لكم جميعا وتحية لكل مشاهدي أخبار قناة السورية. نحن الحمد لله بأمان الجيش العربي السوري، وساعاتنا كلها مضبوطة على توقيت الجيش العربي السوري وتوقيت رجال الله في الميدان. تحية لك هادي وتحية لكل المشاهدين. سأكون معكم بكل جديد إن شاء الله. عصام محمود مراسل الأخبار، كنت معنا مباشرة من حي جورة الشياح في قلب مدينة حمص لتضعنا في صورة آخر التطورات في المدينة وريف المدينة. كل الشكر لك على هذا الإيضاح وهذه الصورة التي نقلتها لنا. شكرا لك.